قد يكون هناك نقص صامت داخل جسمك، وأنت لا تنتبه له إلا بعد فترة. تعب مستمر، آلام في العضلات، وجع في العظام، مزاج منخفض، وضعف عام لا تعرف سببه. كثير من الناس يظنون أن الأمر مجرد إرهاق أو ضغط حياة، لكن أحياناً قد يكون السبب نقصاً شائعاً جداً، وهو نقص فيتامين د. لكن قبل أن نخاف أو نقلق، انتبه لهذه النقطة: ليس كل تعب يعني نقص فيتامين د، وليس كل ألم في الجسم سببه فيتامين د. التشخيص الصحيح لا يكون من الأعراض فقط، بل يحتاج إلى تحليل واستشارة مختص. في هذا الفيديو سنفهم ببساطة: ما هو فيتامين د؟ لماذا يحتاجه الجسم؟ ما أعراض نقصه؟ ما أسبابه؟ كيف نرفعه بطريقة آمنة؟ ومتى يجب أن نراجع الطبيب؟ وقبل أن نبدأ، اكتب في التعليقات: هل سبق أن سمعت عن نقص فيتامين د من قبل؟ خلينا نبدأ من الأساس. ما هو فيتامين د؟ فيتامين د هو عنصر مهم يحتاجه الجسم حتى يعمل بشكل طبيعي. كثير من الناس يربطونه فقط بالعظام، وهذا صحيح، لكنه ليس دوره الوحيد. أشهر وظيفة لفيتامين د أنه يساعد الجسم على امتصاص الكالسيوم، والكالسيوم معدن مهم جدا لقوة العظام والأسنان. تخيل أن جسمك يأخذ الكالسيوم من الطعام، لكنه لا يستطيع استخدامه بشكل جيد. هنا يأتي دور فيتامين د، كأنه يساعد الجسم على الاستفادة من الكالسيوم بدلاً من أن يمر دون فائدة كافية. ولهذا عندما ينخفض فيتامين د لفترة طويلة، قد تتأثر العظام والعضلات، وقد يشعر الشخص بآلام أو ضعف أو تعب عام. لكن فيتامين د لا يخص العظام فقط، له أيضاً دور في عمل العضلات، ويساهم في دعم جهاز المناعة. والآن اسأل نفسك: هل كنت تعتقد أن فيتامين د مهم للعظام فقط؟ اكتب رأيك في التعليقات. ننتقل الآن إلى السؤال الذي يهم معظم الناس: ما أعراض نقص فيتامين د؟ أولاً، يجب أن نعرف شيئاً مهماً. أعراض نقص فيتامين د قد تكون واضحة عند بعض الناس، وقد تكون خفيفة جداً عند آخرين. بل إن بعض الأشخاص قد يكون لديهم نقص ولا يشعرون بشيء واضح. ومن الأعراض التي قد ترتبط بنقص فيتامين د: التعب والإرهاق المستمر. قد يشعر الشخص أنه متعب حتى بعد النوم، أو أن طاقته أقل من المعتاد. آلام العضلات. بعض الناس يشعرون بألم أو ثقل أو ضعف في العضلات. آلام العظام أو أسفل الظهر، لأن فيتامين د له علاقة بصحة العظام وامتصاص الكالسيوم. ضعف عام وصعوبة في بذل المجهود. قد يشعر الشخص أن جسمه لا يتحمل النشاط مثل السابق. تكرار بعض الالتهابات، لأن فيتامين د يساهم في دعم المناعة، لكن هذا لا يعني أن كل نزلة برد سببها نقص فيتامين د. وقد يلاحظ بعض الناس تغيراً في المزاج أو انخفاضاً نفسياً، لكن المزاج يتأثر بأشياء كثيرة مثل النوم والضغط والتغذية والحالة النفسية. وهنا نقطة مهمة جداً: هذه الأعراض لا تكفي وحدها للتشخيص. التعب له أسباب كثيرة، آلام العضلات لها أسباب كثيرة، وتغير المزاج له أسباب كثيرة. لذلك لا تقل مباشرة: عندي نقص فيتامين د. الأفضل أن تعرف السبب الحقيقي من خلال التحليل والمتابعة الطبية. والآن سؤال لك: أي عرض من هذه الأعراض تسمع عنه كثيراً؟ التعب؟ آلام العظام؟ أم ضعف العضلات؟ طيب، لماذا يحدث نقص فيتامين د أصلاً؟ السبب الأول والأشهر هو قلة التعرض للشمس. جسم الإنسان يستطيع تصنيع فيتامين د عندما يتعرض الجلد لأشعة الشمس، ولهذا يسمونه أحياناً فيتامين الشمس. لكن المشكلة أن كثيراً من الناس اليوم يقضون معظم وقتهم داخل البيت أو المكتب أو السيارة. حتى لو كانت الشمس موجودة في الخارج، الجسم قد لا يحصل على تعرض كافٍ. أيضاً، تغطية معظم الجسم بالملابس أو استخدام واقي الشمس دائماً
أو الخروج في أوقات تكون فيها الشمس ضعيفة قد يقلل تصنيع فيتامين د في الجلد. السبب الثاني هو قلة تناول الأطعمة التي تحتوي على فيتامين د. فيتامين د موجود في بعض الأطعمة، لكنه ليس موجوداً بكميات كبيرة في كل طعام. من أشهر مصادره الأسماك الدهنية مثل السلمون والسردين والتونة، ويوجد أيضاً في صفار البيض، وفي بعض أنواع الحليب أو الحبوب المدعمة بفيتامين د. السبب الثالث هو لون البشرة الداكن. الأشخاص ذوو البشرة الداكنة قد يحتاجون وقتاً أطول في الشمس لإنتاج نفس الكمية من فيتامين د. السبب الرابع هو التقدم في العمر. مع العمر قد تقل قدرة الجلد على تصنيع فيتامين د بنفس الكفاءة. وهناك أسباب أخرى أيضاً، مثل بعض مشاكل الجهاز الهضمي التي تقلل الامتصاص، وبعض أمراض الكبد أو الكلى، وبعض الأدوية. إذن، نقص فيتامين د قد يحدث بسبب قلة الشمس أو قلة المصادر الغذائية أو العمر أو لون البشرة أو بعض الحالات الصحية. والآن، فكر قليلاً، هل تقضي أغلب يومك داخل مكان مغلق؟ إذا كانت الإجابة نعم، فقد تكون هذه نقطة مهمة تستحق الانتباه. نأتي الآن إلى سؤال عملي: كيف نرفع فيتامين د بطريقة آمنة؟ هناك 3 طرق رئيسية: الشمس، والطعام، والمكملات عند الحاجة. نبدأ بالشمس. الشمس تساعد الجسم على تصنيع فيتامين د، لكن هذا لا يعني أن نجلس تحت الشمس ساعات طويلة أو نعرض الجلد للحروق. الفكرة هي التعرض المعتدل والآمن، والمدة المناسبة تختلف من شخص لآخر حسب لون البشرة والبلد والوقت والحالة الصحية. لذلك، لا توجد مدة واحدة تناسب كل الناس. إذا كانت الشمس قوية جداً أو لديك حساسية جلدية أو مشاكل في الجلد، فالأفضل أن تسأل الطبيب عن الطريقة المناسبة لك. الطريقة الثانية هي الطعام. حاول أن تدخل مصادر فيتامين د ضمن نظامك الغذائي، مثل السلمون والسردين والتونة وصفار البيض وبعض الأطعمة المدعمة. لكن يجب أن نكون واقعيين. الطعام وحده قد لا يكفي دائماً لعلاج النقص، خصوصاً إذا كان النقص واضحاً في التحليل. الطريقة الثالثة هي المكملات، وهنا يجب الانتباه جيداً. مكملات فيتامين د قد تكون مفيدة جداً لبعض الأشخاص، لكن لا يفضل أخذ جرعات عالية من نفسك بدون تحليل وبدون إشراف طبي. لماذا؟ لأن فيتامين د من الفيتامينات التي يمكن أن تتراكم في الجسم إذا أخذت بجرعات كبيرة لفترة طويلة، وزيادته الشديدة قد تسبب ارتفاع الكالسيوم في الدم، وهذا قد يؤدي إلى مشاكل صحية. لذلك القاعدة البسيطة هي: لا تأخذ جرعات عالية فقط لأنك شاهدت فيديو أو سمعت نصيحة من شخص. اعمل التحليل أولاً، ثم اتبع توجيه الطبيب أو المختص. والآن سؤال مهم: هل كنت تعتقد أن زيادة الفيتامينات دائماً مفيدة؟ الحقيقة أن الزيادة أحياناً قد تكون مضرة. نصل الآن إلى نقطة مهمة جداً: متى يجب أن تراجع الطبيب؟ راجع الطبيب إذا كان لديك تعب مستمر لا يتحسن، أو آلام متكررة في العضلات أو العظام، أو ضعف عام يؤثر على حياتك اليومية. راجع الطبيب أيضاً إذا كان لديك ألم مستمر في الظهر أو الساقين، أو إذا كنت تعاني من هشاشة العظام، أو إذا تعرضت لكسور بسهولة. ويفضل الانتباه أكثر إذا كنت من الفئات الأكثر عرضة لنقص فيتامين د، مثل كبار السن، الأشخاص الذين لا يتعرضون للشمس كثيراً، أصحاب البشرة الداكنة، النساء الحوامل أو المرضعات، الأشخاص الذين لديهم مشاكل في امتصاص الطعام، أو من يستخدمون أدوية قد تؤثر على مستوى فيتامين د. الطبيب قد يطلب تحليل دم لمعرفة مستوى فيتامين د، وقد يطلب تحاليل أخرى حسب حالتك، لأن التعب مثلاً قد يكون بسبب فقر الدم أو مشاكل الغدة الدرقية أو قلة النوم أو الضغط النفسي أو أسباب أخرى. لذلك،
التحليل يساعدنا أن لا نمشي وراء التخمين. في النهاية، نقص فيتامين د شائع، لكنه لا يجب أن يتحول إلى خوف أو تشخيص عشوائي. تذكر أهم 3 نقاط من هذا الفيديو. أولاً، فيتامين د مهم للعظام والعضلات والمناعة. ثانياً، أعراض النقص قد تشمل التعب وآلام العضلات والعظام والضعف العام، لكن هذه الأعراض لا تكفي وحدها للتشخيص. ثالثاً، الطريقة الصحيحة للتأكد هي التحليل، ثم اختيار الطريقة المناسبة مع الطبيب أو المختص. لا تعتمد على الأعراض فقط، ولا تأخذ جرعات عالية من فيتامين د من نفسك. إذا كان لديك تعب مستمر أو آلام غير مفسرة، تعامل مع الموضوع بوعي. اسأل الطبيب واعرف السبب الحقيقي. والآن، اكتب لنا في التعليقات: هل سبق أن عملت تحليل فيتامين د؟ وإذا أعجبك الفيديو، لا تنسى الاشتراك في القناة وتفعيل زر التنبيهات. وإذا وجدت ما يفيدك بهذه المعلومة، ادعم الفيديو بالإعجاب وشاركه مع شخص تعتقد أنه بحاجة لهذه المعلومات. نلتقي في فيديو جديد مع معلومة صحية بسيطة وواضحة. تنويه: هذا الفيديو لأغراض التوعية الصحية فقط، ولا يغني عن استشارة الطبيب المختص للتشخيص باستقلالية.